السلام عليكم بنات، كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحة والعافية ان شاء الله يا رب. اليوم غادي نشارك معكم واحد الهدايا وصلوني من الاخ ديالي، الله يكثر خيره. كيف ما كتعرفوا هاد السيمانة هادي البنات تعطلت، ما مشيتش للدار ديالنا هاد اليومين هادي، عاد مشيت بحكم كانوا عندي شي شغل. هاد اليومين هادي عاد كتب نمشي وتلاقيتهم، وبالصدفه سبحان الله جا وجاب لي هاد الهدايا هادو معاه. جاب شي حاجة ليلي وشي حاجة لماما، والحاجة اللي ما عنديش انا ديتها، والحاجة اللي ما عندهاش ماما خليتها لها. شوفوا لي البنات على بانيني شحال واعرة، صراحة انا حمقتني بزاف، الصح والعمل، وعاد inox. بالنسبة للبريصه ديالها واعرة، ولا الخدمة ديالها جربناها حمقتني بزاف. هذه ما ديتهاش خليتها للام ديالي، حيت انا عندي وحده في الدار قضية الغرض. بعدا هذه البنات صراحة عملية، شوفوا فيها حتى هاد البلاصة ديال الزيادة والنقصان ديال الحرارة، اذا بغيتي الحرارة تزيدها كتزيدها، واذا بغيتي تنقصها كتنقصها. وشوفوا لي عاد inox، صراحة صحيحه ما تخافش عليها، والماركه ديالها البنات ما معروفاش صراحة، اول مرة غادي نشوف هاد الماركة هادي، ولكن فنه. شفتوا البنات شي صداقه وقفت معايا، حيت هاد الحاجات هادو كاملين اللي غادي تشوفوا دابا قسما بالله الا نويتهم غير في بالي، وسبحان الله مشيت صدفة جالسة ما بيا ما عليا حتى كيدخل خاي وجاب هادشي كامل. قلت سبحان الله، كون تمنيت شي حاجة كنت حققت. شوفوا لي بعدا هاد l'appareil ديال les gaufres، هادي كانت ناقصاني البنات ما نكذبش عليكم. دابا ما جيت الدخول المدرسي وانتم عارفين امهات ولا lunch box وداك الشيء، راه بلا ما نعاود لكم ضروري خصك بحال هاد l'appareil هادي. صراحة جات في الوقت المناسب ديالها. انا كنت عواله ان شاء الله في البداية ديال الدخول المدرسي غادي نتقدى الحاجات اللي ناقصيني اللي غادي يعاونوني هكذا في les lunch box ديال ولدي ان شاء الله بحول الله. وسبحان الله جات في الوقت ديالها. كيف ما قلت لكم حتى هي غزاله. بالنسبة للبريصه ديالها حتى هي جرانيت واعرة البنات، وخا ما تدهنش الزبدة ما تلصقلكش les gaufres، صراحة واعرة حمقتني بزاف وصحيحه. شوفوا البنات اذا لاحظتوا راه كندوز يدي على هاد البريصه هادي رطبه بزاف البنات، والله الا مالسه بحال عامله لا الزبدة. على هادشي قلت لكم واخا تعمل les gaufres بلا الزبدة راه ما يلصقوش، صراحة فنين حمقتني. ال qualité ديالها فنه، الماركة ديالها راه معروفة بونومي. ايوا اختي باش عرفتي الفيديو اللي ماجي في القناة غادي يكون على les gaufres. ايوا اختي شفتي ايوا ان شاء الله ضروري، بما انها جات في الوقت المناسب ديالها ان شاء الله الفيديو اللي ماجي غادي نحاول نشارك معكم les gaufres، غادي نصايبهم قدامكم ونوريكم الطريقة باش حتى نتوما اذا بغيتو تعملوهم لولادكم اولا الناس اللي بغاو يعتمدوهم في ال lunch box ان شاء الله ضروري غادي نعمل لكم فيديو عليه. ايوا دابا البنات غادي نمشيو لحاجة اخرى، شنو كتوقعوا؟ شوفوا بنات هاد ال mixeur هذا صراحة ما عنديش، كان في البال والله الا كان في البال من فحالو فحال هاد البياسات هادو، وسبحان الله حتى هو جا الوقت المناسب. فن البنات هاد الماركة بعدا معروفة ديال اليت معروفة. وشوفوا بالنسبة للموس ديالو ماضي ماشي ديال البلاستيك، حيت انا كان عندي واحد وتخسر ديال البنات كان ديال البلاستيك، ولكن هذا ماركة معروفة ديال inox واعرة البنات، غير من الشوفه راه كيبان الحاجة سبحان الله، غير من الشوفه راه كتبان واش ال qualité ديالها عيانه اولا مزيانه. هذا واعر بزاف حتى هو جربناه خدام مزيان، كيطحن مزيان صراحة عجبني، ولكن ما كانش من النصيب ديالي انا، داتو ماما بصحتها وراحتها بحال عندها بحال عندي، اذا احتاجتو دابا نجيبو، اذا مشينا تما عاوتاني كنحتاجوه. الحاجة مشات فيا انا ماشي خسارة، والحاجة مشات فيها هي ماشي خسارة، بحال اللي كنقولوا دائما بحال عندي بحال عندها. لا عندكم البنات راه دابزنا على هاد القشوع هادو كل واحد كيجبد حاجة سبحان الله في الاخير كل واحد شنو كتاب له الله، الحاجة اللي ما عندهاش خليتها له، والحاجة اللي ما عنديش عطاتها لي. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا البنات دابا ندوزو لهاد الحداده هادي، حنا في الشمال كنقولوا لها plancha، plancha يا اختي صراحة بنات واعرة ما كذبش عليكم، اصلا هاد الماركة هادي ديال براون فنه، انا جربتها هادي بالنسبة للسوشوار او لا فهمتوا les plaques ديال الشعر، هاد الماركة هادي ديال براون déjà كانت عندي، ولكن اول مرة غادي نجربها في الحداده بحال هكذا. صراحة حتى هي مزيونه كتبلانشي مزيان، جربناها دابا هادشي كامل دوزنا له ال test عاد شاركته معاكم. ايوا بحكم هي خياطة تبارك الله عليها كتحتاجها بزاف الداتا، ماشي مشكل هذه البنات، انا عندي وحده نقضي بيها. ايوا ندوزو لسيدي مولاي ال hachoir. ال hachoir البنات انا ما عمرو كان عندي، باش ما نكذبش عليكم، كنت دائما كنقضي الغرض غير ب Moulinex، ولكن صراحة كينفع. باش كيهشور، كيقطع لك الفلفله، البصله، مطيشه، الربيع، كلشي بلا ما كتبقى تعذب في القطاعه. وهاد الماركة هذه حتى هي مزيونه، كنظن اسم ديالها كولان ولا ما نعرف، كنتمنى نكون نطقتها مزيان. هذه كنظن marque تركيه. كيجي فيه جوج ديال ال moules، كيجي هاد ال moule هذا ديال الزاج، كيجي معاه هاد الموس هذا ديال البلاستيك، اذا لاحظتوا هذا غير ديال البلاستيك البنات. هاد الطراب هذا ديال البيض كنظن. وخلاص داك الموس هذا تطحن به اي حاجة. واذا لاحظتوا هذا قلت لكم كيجي ديال الزاج، وكاينه اخر كيجي ديال ال inox، عنده هاد الكومة هادي كتعمل له من تحت باش هكذا ما يكونش الفزاق ولا شي حاجة اذا كان الماء في ال potager. هذا الصراحة كينفع البنات، انا ما كانش عندي كيف ما قلت لكم، ولكن كنت كنوقف عليه. وهذا ال moule الثاني ديال ال inox، هذاك ديال الزاج، هذا ديال ال inox، حتى هو نفس الشيء، حتى هو عنده هاد الكومة هادي من تحت وفيه هاد الموس هذا. راه تبارك الله البنات هاد ال hachoir فيه بزاف ديال الموس. عندك هاد ديال الكفتة كنظن، كاينه هذا ما عرفتش ديالاش، يمكن يكون كيطلع الكريمة ولا ما نعرف، دابا نشوف البنات. المهم كل حاجة لاش كتليق. وحاجه اخرى قبل ما ننسى، شوفوا لي شنو جا معاه. جا معاه حتى هذا كنظن كي ديال اللوز اولا ديال الحمص. بالنسبة للحمص هكذا الا بغيتي تفركو بلا ما تفركو بيدك اختي، راه دابا سهلوا علينا كلشي، عالي ما بغاش يعمل حاجة. كنظن كتعملو غير في ال hachoir راه كيفرك لك الحمص. زائد بالنسبة للوز، اللوز اذا كان عندك مفزك وبغيتي تحيد له القشور، كنظن حتى هو دوزو غير في ال hachoir بهذا الموس هذا راه كيتقشر. والله اعلم اختي. دابا ان شاء الله ملي غادي نخدم بهم في الكوزينة ديالي راه غادي تشوفوا معايا كلشي على عيناكم. ايوا ديك الساعة اختي نعاودوا نجربوهم ونشوفوا واش غادي يفركوا لنا الحمص، واش غادي يقشروا لنا اللوز. ان شاء الله بحول الله كلشي غادي تشوفوه معايا البنات، حاجة بحاجة، انا ما كنخبي عليكم والو. وخلاص البنات راه نتوما في الكفاية، اي حاجة شفتوها هنايا خلوا لي في التعليقات لاش كتصلح، وانا كنقرا التعليق ديالكم. وبالنسبة للغطا راه جا معاه غير واحد، انا ما عارفش صراحة واش كيجيو جوج اولا واحد، حاليا كاينه غير واحد. هادي ديال الكابوتشينو اولا ديال القهوة، شفتوا ما خداماش دابا، ما عرفتش واش كتخدم بالحجر ولا نشوف. عندها شي حاجة هنا، اذا كتخدم بالحجر، خصها الحجرة البنات. شفتوا بلاصة ديال الحجرة، صراحة هادي واعرة ما كانتش عندي. هادي كيف هاد ال bouton هذا وكتقدر هكا تعرفوها البنات. وما نساوش حتى هاد المنظمة هادي، صراحة كنت محتاجاها. نتوما عارفين المنظمات شحال كيسهلوا لنا المأموريه. اي حاجة كيف ما كنقول لكم شفتوها غادي تنظم لكم المطبخ ولا الحمام، خذوها بعينكم مغمضين، حيت ما كاين ما احسن من النظام، الحاجة كتبقى باينة قدامك وفي الموضع ديالها. فهذه صراحة حيرانه فين غادي نعملها، واش نعملها في الحمام ولا نعملها في الكوزينة. ان شاء الله حتى نلقى لها بلاصتها وغادي نشاركها معكم حتى هي. هذا بالنسبة للعبار ديالها، ما فيهاش اتساع بزاف البنات، فيها 3 ديال الطاجيرات، والعبار ديالها غير شبر. فين ما كان كتعملها، تقدر تعملها ما بين النبيره وال potager اذا كانت عندك شي بلاصة خاوية. المهم شي بلاصة هكذا كيبقى واحد اتساع صغير خاوي، راه تقدر تساع البنات فيه وتنظم فيها اي حاجة كانت ما منظماشي، ما كانتش في بلاصتها كتنظمها فيها، صراحة كتنفع. هذا البنات عجبني بزاف صراحة، الماركة ديالو فيلم. شوفوا الموس ديالو ماضي، ماشي ديال البلاستيك، هذا ديال inox. شوفوا الموس ديالو شحال ماضي، والماركه ديالو حتى هي مزيونه. وهادو بنات هما الهدايا اللي جاونا من عند الاخ ديالي كاملين، الحمد لله. شكرا ليه بزاف، الله يعطيه الخير الله يخلف عليه. وكيف ما قلت لكم ان شاء الله باقي الخير ماجي القدام، باقي البنات بزاف ديال الحاجات غادي يجيبهم ان شاء الله، هما ماجيين في الطريق. دابا نشاركو معكم في فيديو اخر كامل ان شاء الله بحول الله. وما تنساوش تقولوا لي كيف جاوكم، صراحة باينة بال qualité ديالهم غزاله بس انا صراحة عجبوني. ايوا دابا ان شاء الله غادي يجي الوقيته اللي غادي نقسموا هادشي. الحاجة اللي ما عنديش انا عنديها، والحاجة اللي ما كايناش هنا في الدار غادي تبقى عند ماما كيف ما شفتوا البنات. وكنتمنى يكون الفيديو عجبكم، وتلاقاو في فيديو جديد، والسلام عليكم.